السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين بخير. اليوم غادي نقدم لكم شوصون سوفلي. هادو ساهلين بالنسبه للعجينه وكيجيو هائلين. بالنسبه للعجينه غادي نعبر لكم بالكاس. هنا عندي الفورس 4 الكيسان، انا درت 8 بهذا الكاس ديال هاد العنبه. انا باش عبرت 4 وزدت 4 اخرين. اللي بغى يدير غير 4 بارك، على حسب العائله اللي عندكم في الدار. انا درت 8 ديال الكيسان ديال الفورس. عندي هنا معلقه كبيره بزاف ديال الخميره المعجونه. عندي معلقه صغيره ديال الملحه، معلقه كبيره السنيده، كاس ديال الحليب. اللي ما عندوش الحليب يدير الحليب غبره، اللي عنده الحليب الغبره يدير 2 معالق. بالنسبه ل4 الكيسان 2 معالق. هنا عندي كاس صغير ديال الزيت، الماء دافي. بالنسبه للكاس ديال الزيت 4 ديال الكيسان ديال الفورس، غير نص كاس. و الا درتو 8 ديروا كاس. هنايا الماء دافي بالنسبه للعجينه باش نكملوا الخليط. كنخلطوا، نديروا هنا الملحه قنيت، ما ديروش الملحه مع سنيده نديروا سنيده والخميره. كديروا هاد الحليب، بسم الله. كنديروا الزيت، اللي عنده الحليب الغبره يدير الحليب الغبره. كنخلط هادشي، نخلطو مزيان هادشي. عاد نبقى نضيف الماء، تخلطو مزيان، عاد تضيفوا الماء. بالنسبه للطحين على حسب العائله، اللي حنا 5 الاشخاص، انا درت 8. واللي عنده قليل الافراد يدير 4 الكيسان كافيين. 4 تيعطيوكم قصديره، 4 الكيسان تيعطي قصديره. خلطوا الخليط مزيان، نجمعوا العجينه. هانتوما دابا غادي نجمعوها. ملي تجمع غادي نخليوها تخمر، شويه. نديروها في البانيو هنايا ونخليوها تخمر. دابا غادي نغطيوها وغادي نخليوها تخمر. غادي نديرها نخليها تخمر. غطيتها، دويت عليها السلوفان. هانتوما دابا غادي نخليوها تخمر وغادي نرجعوا. بالنسبه للعجينه هانتوما هي خمرات شويه. الحشوه هنا درت 3 خيزويات محكوكين، درت بصله مشلضه شحرتها هي الاولى، درتها في المقله، درت لها شويه الزيت، شويه ديال البزار، شويه ديال السكينجبير، شويه ديال الخرقوم. وضفت عليهم هذوك 3 خيزويات محكوكين، وضفت عليهم قرعه كورجيط محكوكه حتى نزلات الخضره وتشحر كلشي وطاب كلشي. عاد ضفت الكفته. بالنسبه للكفته اللي ما عندوش الكفته يدير صدر ديال لادانت.
او صدر ديال الدجاج، لكم الاختيار. هاد الحشوه كتجيب صدر ديال الدجاج بالكفته او لا دانت. هنا عندي القطاعه ديال لو شوسون، هنا عندي الدلاك، السنجلان، راس بيضه. غادي نشدو هاد العجينه اللي خلات. غادي نسرحو نغطي هذه باش ما دير لكمش واحد القشره من الفوق. غادي نسرحو العجينه باش تعرفوا العجينه خمرات. كدير واحد شتي كدير واحد بويقات. غادي نسرحو العجينه مزيان على حسب القطعه اللي عندكم. اللي عنده القطعه مصغر من هذه يديرها. انا بالنسبه لي ندير هاد القطعه كبيره، ولا كنقطع حتى بالكاس ولا بالدوره ديال الزلافه. هذيك حتى هي كنديرها الدوره ديال الزلافه، حتى هي كنقطعها وتنقطع بها باش الا بغيتيهم يجيوكم صغار. يعني لكم الزلافه هذه انا تنقطع حتى بهذه، تنقطع بها. اللي ما عندوش هاد القطاعه يدير الزلافه، حتى الزلافه راه كتخدم. سرحوا العجينه مزيان. ثم سرحوه مزيان. نقطعوها اللي كتشط كندير لها بالسلافه هكا. بديت تشط هكا ما تضيعوهاش. نتوما هاد العجينه هادي غتجمعوها بحال هكا وتجمعوها عاوتاني تردوها لبلاصتها. ما تخدموش بها دابا، لا غتخدموا بهذيك الاخرى. غادي تخليوها تطلق عاوتاني حتى تكملوا. غادي تخليوها تطلق تغطيوها. بالنسبه للفرماج نسيتو ما قلتلكمش ديال الساندويتش. اللي ما عندهاش الفرماج ما تكلفش راسها. اللي عندها الفرماج الاحمر ديرو، اللي عندها هذا ديرو، اللي ما عندهاش كاع تشري 4 الفرماجات ديال درهم وتقطعهم طريفات وديرهم في وسط الخليط حتى هما راه تيجيو زوينين. الانسان ما يكلفش على راسو، اللي ما عندوش ما يكلفش على راسو. الحشوه كتبقى اختياريه، اي حاجه ماشي نكلفوا على ريوسنا ونديروا الحاجه اللي مع الاقتصاد. نقطعوا على جوج هكا نديروا الحشوه. هنايا نديروا الحشوه كامله. الحشوه نديروها كامله هنا. وبالنسبه للكفته اللي ما عندوش كفته يدير لا دانت، ما تكلفوش على ريوسكم. الحشوه كتكون اختياريه، اي حشوه كاينه عندكم تخدموا بها. نتوما دابا غادي نسيت الفرماج.
هانتوما دابا غادي ندير الفرماج، ما عليناش واخا طويتها تتحل. ديروا الفرماج هانتوما، كتشدو هادو كتبركو عليهم هكا مزيان مزيان. عاد تجيبوا الفرشيطه هانتوما تبركو عليهم هكا من الجناب بالفرشيطه، باش هذيك الفرشيطه هي اللي صافي كنديرهم في قصديره. نعاود معكم واحده اخرى. هنايا كنديروا فرماج هانتوما، كنشدو هادي تندير لهم بحال هكا ساهلين، كيوجدوا دغيا دغيا حتى دير هانتوما. نضغطوا عليهم بالفرشيطه مزيان، نضغطوا عليهم باش ما تخرج لكمش الحشوه، الا ما ضغطتوش غتخرج لكم الحشوه هانتوما. ندير معكم واحده اخرى. هنا عندي البيض والصوجا. اللي ما عندوش الصوجا يدير شويه ديال الحليب ولا شويه ديال الخل. غادي ندهنو هاد لو شوصون ندهنوهم هانتوما حتى نكملوا هاد لو شوصو كاملين، عاد ندهنوهم كلهم ونشعلوا الفران. ديجا يكون شاعل الفران ونقصوا العافيه ونديروهم يطيبوا هانتوما. دهنوهم كاملين هانتوما. نديرو شويه ديال السنجلان ولا البافو ولا اي حاجه عندكم موجوده في الدار ديروها. كنديروا السنجلان من الفوق دابا غادي نكمل وندخلهم الفران يكون ديجا مشعول ونقصوه حتى كيسخن ونقصوا العافيه عليه. عاد نديروا القزديره ديالنا. بالنسبه لو شوصون هانتوما هادو الشوصون سوفلي هانتوما كيجيو حتى العجينه ديالهم تتجي هائله وتتجي غزاله وممتازه. نقطع لكم وحده وتشوف هانتوما شفتوا العجينه كي كتجي. ما ترددوش وجربوا هاد العجينه وشوفوا كي كتجي. شتي كي كتجي ما كتجيش مطقصه، ما تجيش كاع العجينه هائله هانتوما. وتابوناو البنات وضغطوا على الجرس باش دائما يوصلكم الجديد. وشكرا.